السلام عليكم. اليوم راح أبلش لكم محاضرة اللي هي الهارد ساوند اند مارمر. هاي المحاضرة راح تكون جدا طويلة، لأن هي مو بس تتكلم لنا على الهارد ساوند والمارمر، هي تتكلم لنا عن هواي مواضيع، من ضمنها الاي سي جي، من ضمنها الاريثميا، من ضمنها الاوتونوميك نيرفس سيستم، وأيضا المين ارتريال بريشر. فبيها هواي حكي. هي أصلا الدكتورة مالتكم يعني جزتكم إياها جزئين، كل جزء كانت متأخرة بيه ساعة ونص، يعني راح تتأخر هواي المحاضرة. ممكن أشوفكم إياها جزء واحد، يكون جزء كلش طويل، أو ممكن أسويكم إياها جزئين، ما أدري، حسب يعني أشوف شلون أنا ممكن أسويكم إياها. راح تكون محاضرة جدا مهمة، بيها هواي معلومات، بيها هواي شغلات تجيكم الامتحان، فركزوا بيها. طيب، نجي على أول شيء اللي هو الستيثوسكوب. الستيثوسكوب اللي هو سماعة الطبيب اللي يلبسوها كل الفيلد الطبي، كل كادر الفيلد الطبي. طيب، نجي على مكوناته. أول مكون بيها اللي هو الذبيل. الذبيل هو هذا، احنا عندنا هاي، احنا عندنا هذا الجزء، هذا الجزء نسميه دايفرام، هياته مأشر لكم دايفرام، وهذا الجزء اللي هو الذبيل. طيب، هنا البيل هو شي يستخدم used to hear loud pitches sound. loud pitches sound يعني تدري انت من تحط السماعة مثلا حتى تسمع بها أصوات القلب، راح تسمع أن أصواتك أصوات قوية ذات تردد قوي، وأصوات ذات تردد خافت أو قليل. فهذا البيل هو يعني يستهدف الأصوات الخافتة، يكون أصوات التردد مالتها أو الحدة مالتها تكون قليلة. هنا خلينا نقرأ نشوف منها ايش مكتوب. used for my historic murmur or هذا مو مهم، بس تعرف انه انت تعرف انه the bill يستخدم الى يعني حدة الصوت اللي تكون خفيفة. نرجع على الدايفرام. الدايفرام هذا شنو فائدته؟ فائدته filters out low pitch sound، انه يفلتر هاي الاصوات الخافتة حتى يميزها. وهايلايت هاي pitch sound، ايضا هو ايضا يستخدم انه حتى يتعرف على الاصوات اللي يكون حدتها كلش قوية. فهذا اللي هو فائدة الدايفرام، خلينا نقول بشكل موجز. طبعا انتم من ذني بس تعرفون انه هي شنو استخداماتها، بس خليني اغير اللون، بس تعرفون هو شنو استخداماته، يعني لا تتعمقون به. ذني اللي احكي لكم جوا الحكي جوا، هذا حكي ما راح تفتهمه اذا ما تعرف شنو هو المرمر. اوكي، فعلى كل هذا كل ما يخص البيل والدايفرام. the اير بيس. الاير بيس اللي هي هذا الجزء اللي هو الاير تيبس، هذا الاير بيس لازم يكون كومفورتبل، يعني يكون فيت وكومفورتبل ويا يعني من تحطه بالاذين يكون كومفورتبل، يكون مريح. تمام. والتيوبنج اللي هو هذا التيوبنج شنو ايش قد لازم يكون طوله يكون 25 سنتيمتر. the tubing should be thick enough to reduce external sound. يعني شنو فائدته هنا؟ شنو فائدة التيوب حتى يعزل الأصوات الخارجية عن الأصوات الداخلية اللي احنا نسمعها من القلب أو من الرئة أو أيا يكن. فهو to reduce external sound، حتى يقلل من الأصوات الخارجية اللي هو بالمحيط الخارجي. فهاي كل واحدة وظائفها وفوائدها. تمام. هي هاي يعني مو كلش ممكن يجيكم من عدة هواي شغلات، بس مجرد انه بدي اوضح لك انه هو ستيثوسكوب. طبعا الستيثوسكوب هو انا اسمع به اصوات القلب اللي هي اصوات القلب، وايضا اقدر اسمع به الاير فلو تو ذا ريسبيراتوري سيستم، اسمع ايضا تدفق مجرى الهواء. تمام. ولهذا احنا مو عندنا بس اصوات بالقلب، احنا عندنا ايضا اصوات مال التنفس، اصوات التنفس الطبيعيه، وعندنا اصوات تنفس غير طبيعيه ايضا من خلال الستيثوسكوب انا اقدر اسمعها. اوكي، ذولا جماعة الأزمة وجماعة السي أو بي دي، ذولا جماعة الربو وغيرها من الأمراض. أكيد الأصوات اللي راح تسمعها بالستيثوسكوب ما راح تكون طبيعية، راح تكون مثل ويزنج. طبعا هذين الأصوات بعدين تاخذوها بالمرحلة الثانية، بس المهم إنه هي الستيثوسكوب هي مو بس تسمع الأصوات الطبيعية، هي تسمع الأصوات الغير طبيعية أيضا. اللي احنا مثلا بالقلب، احنا بما أن هي محاضرة تحكي على القلب، فنقصد بالأصوات الغير طبيعية اللي هن المرمر. أوكي، نجي هسه كملنا هاي، نجي على البوزيشنز، الوضعية اللي أنا من خلالها أسمع أصوات القلب مثلا أو أصوات التنفس. شنو هي الوضعيات اللي أنا لازم أسويها للمريض. patient can be examined while lying supine، يعني أما ممكن أنا أفحصه هو نايم lying supine، يعني نايم على ظهره مثل هاي الوضعية اللي تشوفوها أمامكم،
او in the left lateral، او ممكن انا شويه اخليه على الجانب. هنا مثل هالوضعيه تشوفوها left lateral، lateral يعني جانبي، او sitting قاعده قعود عدل يكون ظهره مستقيم، او lining forward. هم lining forward هو هم sitting لكن شويه يعني راسه شويه يعني خليه للفورورد للامام، مثل هاي الوضعيه تشوفوها لامامكم. فذني الوضعيات اللي أنا أستخدمها ويا الاستيثوسكوب كبوزيشنينج كوضعيات. هاي بس مجرد تعرف الوضعيات اللي أنت تستخدمها، بس تطلع عليهن. أوكي، دا أحكي لكم إياها، دا أشرح لكم سريع حتى إنه بس أعطيكم الشغلات المهمة ما تدوخون بيها، لأن أكو هواي حكي وأكو هواي كلام، فأنا بس أعطيكم الشغلات المهمة. نجي على الهارت ساوند. عندنا الهارت ساوند، عندنا صوتي للقلب، عندنا اللي هو الاس 1 والاس 2. شنو الفيرست هارت ساوند اللي هو الاس 1، والسكند هارت ساوند اللي هو الاس 2. شلون الاس 1 يصير وشلون الاس 2 يصير. طبعا الاس 1 يقول هنا closure of the mitral valve and tricuspid valve، انه هو هذا الصوت هو ينتج من خلال انه الصمام اللي هو المايترال والترايكاسبيد ينسدن. واحنا وين الترايكاسبيد وين المايترال؟ انا عندنا هذا المايترال وعندنا هذا ترايكاسبيد، ذن نشبيهن ذني ينسدن، ذن نشبيهن ذني ينسدن. راح اقول لك شلون ينسدن. كمل. beginning of the ventricular systole. beginning of the ventricular systole يعني شلون؟ احنا اول شيء نعرف الدم وين موجود. موجود بالاتريوم، الدم هنا موجود، تمام. هذا الدم هنا موجود. فالدم هنا من موجود، اول شيء يسوي راح يفتح لنا صمامات ذني حتى يدخل الدم يتجمع بالليفت فنتريكل وبالرايت فنتريكل. فبس مجرد انه هو اتجمع هنا، ذن الصمامات المايترال والترايكاس بيهن راح ينسدن. فتجمع الدم بالبطينات، تجمع الدم بالبطينات وانسداد الصمامات اللي هي المايترال والترايكاسبيد راح ينتج لنا اللي هو الصوت الاول اللي هو الاس 1 اللي احنا دائما نقول عليه لب. عندنا القلب تحط السماعه على قلب المريض حتى تسمع الاصوات، راح تسمع لب دب لب دب لب دب. فالصوت الاول هو اللب، اوكي، اللي هو الاس 1. فاذا الاس 1 هو من خلال انه ينسد المايترال فالف والترايكاسبيد. شلون نسدن؟ انه اول شيء نفتحه، بعدين ترس هذا التراس وذن نسدن. هاي عرفناها. هي beginning of the ventricular systole. beginning of the ventricular systole. طبعا هنا هو البطين من راح ينترس بالدم، البطينات من راح ينترسن بالدم، راح ينفتح، راح يفتح ذن الصمامات اللي هي الايورتيك فالف والبولمينري فالف، تمام، وراح ينفتحن ذني. طيب من ينفتحن؟ beginning يعني من هذا البطينات راح يدفعن الدم بالصمامات اللي هي الايورتيك والبولمينري فالف. هنا اللي هو هذا معناته هو الاس 1. اذا الاس 1 هو انسداد المايترال فالف والبولمينري فالف، وذن ينترسن البطينات وينفتحان حتى يدفعن الدم. هو شنو يعني ventricular systole؟ ventricular systole احنا قلنا systole يعني شنو؟ يعني انقباض، يعني البطين البطين يبدي ينقبض. يعني شنو ينقبض؟ يعني حتى يدفع. اذا contraction systole يعني contraction يعني الدم يدفع هنا، فالدم من يدفع هنا هذا صعدنا اللي هو الاس 1. طبعا هنا شنو لازم الصمامات ذني مسدودات. طيب الاس 2 انا قبل ما اكمل ذني نرجع للاس 2. الاس 2 شنو هو؟ closure of the aortic valve and pulmonary valve. ينسدن اللي هي الايورتيك فالف والبولمينري فالف اللي هو end of the ventricular systole. end of the ventricular systole. بعد ما كان الدم هنا ومتروس واندفع بالايورتا واندفع بالبولمينري، ومن يندفع راح يخلص الدم هنا بالفنتيكل، يعني كله راح بالايورتا وبالبولمينري. ايش راح يصير بالصمام مال الايورتيك فالف والبولمينري؟ راح ينسد. فهذا الانسداد اللي دي يصير هنا، وانت شنو حط ببالك بعض، هذا ينسد ذني ينفتحن، ذني ينسدن هذني ينفتحن، واحد عكس الاخر. فاذا الايورتيك انسد والبولمونري انسد، هذا راح ينتج لنا اللي هو الصوت الاس 2 اللي هو الدب، تمام. هذا انسد، تمام، هذا انسد هنا. فهنا شلون اقول لكم انه هو
الفنتيكولار هنا بحالة استرخاء، يعني البطينات بعدها ما بيها دم، فبحالة استرخاء بعدها ما بيها دم، لان الدم هسه ثاني انفتحن لين انت ثاني من ينسدن ثاني المايترال والترايكاسبيد ينفتحن حتى يمر الدم. فهنا الفنتيكولار بحالة الاسترخاء، يعني ماكو ضخ، تمام. فهذا اللي هو الصوت الثاني اللي هو الاس 2. فهو ايش يقول لك end of the ventricular systole، نهاية الفنتيكولار سيستول اللي هو تفريغ الفنتيكولار، يعني احنا من فرغناها صار ذن ينسدن ذن ينفتحن. فاذا تعرف انت الاس 1 شنو اللي ينسد؟ المايترال ترايكاسبيد اللي هو بداية الفنتيكولار سيستول. الاس 2 هو ينسد الايورتيك فالف والبولمينري فالف اللي هو نهاية او يعني الفنتيكولار سيستول يخلص يصير به ريلاكسيشن، تمام، استرخاء. فهذا اللي هو فكرة الأصوات الاس 1 والاس 2. حتى ما نتعمق بيها وادوخكم بيها. طيب نجي على الاس 1. أنا كصوت الاس 1 أنا شلون أقدر أسمعه، أو شنو الأماكن اللي أنا أقدر أسمع من عندها خلال هذا الصوت. طبعا شوفوا موضح لكم أنا هنا توضيح. عندكم هنا الأصوات اللي هي aortic area pulmonary area، طبعا هنا الفالفات يعني يقصد هنا، والترايكاسبيد والمايترال. فهنا ايضا مسوي لكم اللي هو القلب، وهم مسوي لكم يعني نفس التخطيط الفوق، بس هنا حاط لكم صوت القلب حتى تفهمون اكثر. هاي اني اذا اريد اسمعها نجي على الاس 1 loudest، يعني اذا اريد اسمعها بصوت كلش قوي loudest يعني بصوت كلش قوي، اسمعها من الابيكس and lower left sternal border. يعني شنو الابيكس؟ الابيكس هو هذا الابيكس، هو هاي المنطقة احنا هاي نسميها الابيكس. فأنا الصوت الاس 1 اما اسمعه من الابيكس هذا اللي هو هنا، هذا الابيكس هذا، تمام، او اسمعه منين؟ من الليفت استيرنم. تشوفون هذا الاستيرنم، هذا هو عظم القص، اسمعه من الليفت استيرنم، هذا الليفت، هاي منا يعني الليفت منا من اليسار، هذا الليفت يعني هذا يمين، وهذا منا يسار عظم القص. فانا اسمعه من الليفت ستيرنم. اوكي، لور يعني من الاسفل، هذا اسفل الاستيرنم، لور ليفت ستيرنم، او اسمعه من الابيكس. اذا الاس 1 اسمعه اما من الابيكس او اللور ليفت ستيرنم. اما الاس 2 انا مين ممكن اسمعه بصوت كلش عالي باللاودست؟ اسمعه من at the base of the heart. شوف هسه هنا البولمينري والايورتيك احنا نعتبرها اس 2، يعني قلنا ذني يشبهن ذني ينسدن. فتشوفون هنا علامات الحمر، ذني العلامات الحمر يعني انا اقدر اسمعه يعني بمنتصف القلب او at the base of the heart، يعني بهاي المنطقة يعني احطه بنص منطقة الصدر، تمام، راح اسمع اللي هو الاس 2. فذني بس مجرد انه انت تعرف وين تسمعهن، كل صوت وين تسمعه، وكل صوت هو شنو. يعني قلنا الصوت الاول انه هو ينسد المايترال والترايكاسبيد، تمام، ويميلي طبعا البطينات. الصوت الثاني اللي هو ينسد الايورتيك فالف والبولمينري فالف. اوكي، هذني هو الاصوات الهارت ساوند الطبيعيه، ذن الطبيعيات اللي انت تسمعهن واللي احنا حاليا موجودات عندي وعندك، طبيعيات اللي ماكو اي مرض، ماكو اي مشكله، طبيعي تسمع هاي الاصوات. طيب نجي نكمل هم على الهارت ساوند. يقول لك when the ventricular contract atrioventricular valve close to prevent backflow of blood to the atria by auscultation we hear the first heart sound. يقول لك انه لما الفنتيكولار كونتراكت يعني البطينات تتقلص، الاتروفنتيكولار valve is closed to prevent backflow of blood to the area. يعني شلون؟ يعني انه يقول لك الفنتيكولار هاي البطينات كونتراكت، يعني شنو كونتراكت؟ يعني بيها دم، يعني تريد تتقلص حتى تدفع الدم للايورتا والبولمينري. فيقول لك ذني من يصيبهن كونتراكت، يعني من ما توصل الدم ويصيبهن كونتراكت. الاتروفنتيكولار فالف، اتروفنتيكولار يعني نقصد به المايترال والترايكاسبيد، ذني ايش بيهن؟ شي يصير ينسدن حتى يمنع عن الدم يرجع
عندنا صمامات ينسدن. احنا شنو وظيفة الصمام؟ وظيفة الصمام انه تمنع رجوع الدم، فحتى يمنع رجوع الدم، وهذا يعني الاس 1 هو هذا صوت القلب الاول مثل ما فهمتم قبل شوية. اما when the ventricular relaxes البطينات تبدي تسترخي، زين، semilunar valve when the ventricular relaxes semilunar valve aortic and pulmonary valve should be closed to prevent blood from flowing to the back to the intraventricular. By auscultation we hear second heart sound. احنا ايش قلنا؟ قلنا انه بعد ما يدفع الدم الى الايورتا وبعد ما يدفع الدم الى البولمينري، اذا ايش بيهن؟ ذني راح شنو؟ راح يسترخن. طبعا بعد ما يدفعهن ذني راح يسدن، هذا راح يسدن طبعا الفالفات. فذني ليش ينسدن؟ ذني ينسدن حتى الدم اللي دفعنا ما يرجع بالعكس على الفنتيكولر، على البطينات. فالصمامات اللي هي الايورتيك والبولمونري ينسدن حتى ما يرجع الدم الى الفنتيكولر. هنا الفنتيكولر بحاله شنو؟ بحاله استرخاء، لان ما بي دم، يعني فارغ، لان هسه حاليا الليفت اتريوم هي اللي بيها. فقلت لكم اذا ذني ينسدن ذني ينفتحن، اذا ذني ينسدن ذني ينفتحن بالعكس، يعني واحد عكس الاخر. فهو الاس 1 هو عكس الاس 2 وهكذا. فذني فهموهن انه شنو الاس 1 وشنو هو الاس 2، يعني شنو بده يسد وشنو بده ينفتح وشنو بده يصير وين الريلاكس، يعني وين شنو الفنتيكولر شو وقت بيصير ريلاكسيشن وشو وقت يصير بيها كونتراكشن، وين اني اسمعه بصوت عالي اذا احط الاسكلتيشن. طيب هسه نجي احنا هذا بحاله انه اصوات طبيعيه. نجي على المرمر اللي هي الاصوات تكون غير طبيعيه. طبعا بدي احكي لكم اياها بشكل سريع وما احب اعيد حتى انه الفيديو ما يطول وانتم هم تفهموها. نجي المرمر blood flow through valve normally closed during systole mitral or tricuspid valve regurgitation. هنا شو يصير؟ هنا انت بعد ما الدم طب من الاتريوم، طب راح بالفنتريكل، وطب منها من الاتريوم راح بالفنتريكل. هو غير هذا ينسد حتى بعد الدم ما يرجع، ذني ينسد حتى الدم بعد ما يرجع. اوكي، المشكله ايش دا يصير؟ المشكله هنا مسدودات، لكن شنو؟ اكو هاي العضله. هو شنو الصمام؟ هو الصمام عضله. فهاي العضله هي شلون اقول لكم، يعني تعبانه، ضعيفه، امباير ضعيفه، يعني فدنوب، يعني ما تنسد بشكل كامل، يعني الصمام ما ينسد بشكل كامل. فالشيء شو يقوم يسوي هنا؟ يقوم يسوي ريجارجيتيشن، ارتجاع. ريجارجيتيشن معناته ارتجاع. فالدم اللي موجود بالفنتريكل راح يقوم يرجع للليفت اتريوم والرايت اتريوم. فهذا نسميها مارمر. يعني المارمر ممكن يكون ريجارجيتيشن هو ارتجاع، او يكون ستينوسيس، بس راح افهمكم يعني شنو ستينوسيس. فهنا قلنا انه الدم قام يرجع. ليش؟ لان يعني الصمام عضلته تعبانه، عضلته يعني مو كلش قويه، فبالتالي ما راح يسد بشكل كامل، فراح يقوم يرجع. وهاي يعني من تسمعها ما راح تسمع الاصوات الطبيعيه، راح تسمع اصوات اخرى نسميها مارمر، اصوات غير طبيعيه. اما لما يكون البلاد ثرو فالف normally open in systole but abnormally narrowed، هنا راح تسمع الايورتيك والبلمونري ستينوسيس. يعني شنو هنا دا يصير؟ دا يصير انه انت مثلا قاعد دم منطب هنا، عندنا مثلا احنا ما عندنا مشكله بالريجارجيتيشن، ما عندنا مشكله هنا، عندنا مشكله بالايورتيك والبولمونري. شلون؟ يعني الدم موجود هنا، خلينا نقول الدم موجود هنا، اوكي، الدم موجود هنا ويريد يندفع الى الايورتا ويريد يندفع الى البولمونري. زين، من يريد يندفع، اوكي، هو شنو؟ هو ايش دا يصير؟ هو مفتوح، البولمونري الايورتا مفتوح والبولمونري مفتوح، لكن شنو؟ الفتحه مالته ضيقه، يعني الدم من دا يعبر دا يواجه المقاومه كلش قويه حتى يعبر، وهذا هنا راح يزيد الضغط. تمام، لان اكو مقاومه كلش قويه، اكو ستينوسيس شنو؟ تضيق بهذا الصمام. فهذا الستينوسيس، هذا التضيق اللي موجود بالايورتا وموجود بالبولمونري فالف، هذا التضيق راح يسوي لي ايضا
صوت اللي هو أصوات غير طبيعية احنا نسميها المارمر. فالمارمر اما يكون ريجارجيتيشن يقوم يرجع يعني الصمام يعني تعبان عضلة مالته، او يكون ستينوسيس انه الصمام شبيه الفتحة مالته متضيقة، فهنا راح يكون ريزيستنس كلش عالي ومقاومة كلش عالية. فهذا اللي هو ايضا همين مارمر، ما راح تسمع اصوات طبيعية. تمام. وهاي طبعا هي حالات يعني مرضية. تمام. حالات مرضية يصير بها هاي الاشياء. هنا يقول لك الانكريز بلاد فلو، يعني شو وقت ممكن تدفق الدم يزيد بها حالات، يعني مجرد تعرفين تدفق الدم يزيد بالبريجنسي، بالحامل، بالفيفر، الحمى، السخونة، الانيميا، والهايبوثايروديزم، بخمول الغدة الدرقية، هذا يزيد بها البلاد فلو، بس مجرد تعرفين. هنا يقول لك due to structure cardiac abnormalities and increase، وايضا شو وقت ممكن يزيد البلاد فلو، شو وقت يزيد ويا الكارديك abnormality، يعني اكو فد شيء غير طبيعي بالكارديك بالقلب، وسنحكي احنا هسه حاليا اللي هو غير طبيعي، يعني ممكن حالة congenital خلقية، انه الطفل يولد وهو عنده مشكلة خلقية بالقلب مالته. ممكن اما تكون المشكلة الخلقية اللي هي ventricular septal defect اللي هو VSD، او arterial septal defect اللي هو ASD. شنو يعني ventricular septal defect؟ شنو arterial septal defect؟ هسه راح نجي نشوفين واحدة واحدة. ventricular septal defect يقول لك VSD is one of the most common congenital heart defect يعني عيب يعني عيب خلقي. هنا congenital يعني خلقي، فإذا هو عيب خلقي بالقلب. is usually best heard over the tricuspid area، يعني أنا أقدر أسمعه يعني أفضل شيء أقدر أسمعه من منطقة الترايكاسبيد اريا، يعني or lower left sternal. قلنا lower left sternal عرفناه وين مكانه، اشرتكم اياه قبل شويه. هاي بس مجرد انه انت وين تسمعه. هذا هنا شنو يعني ventricular septal defect because this is area which overlies the defect. هسه اذا تجي تطبع هنا على الصوره تشوف هذا هنا، هذا الرايت ventricle وهذا هو الليفت ventricle. شنو اكو بيناتهم؟ اكو بيناتهم فتحه. شايف من واحد يقول له هذا عنده فتحة بالقلب، هاي الفتحة بالقلب اخوان صايرة بين البطينين، صار هذا البطين الايسر وهذا البطين اليمين صاير بيناتهم فتحة. فهنا يقول لك ventricular septal defect is abnormal opening، هي فتحة غير طبيعية in wall between two ventricle اكو فتحة غير طبيعية. انت من تسمع اكو فتحة بالقلب فتعرف انه هو اما يكون arterial septal defect او ventricular septal defect. arterial septal defect يعني فتحة بين الأذينات، ventricular septal defect يعني فتحة بين البطينات، وتعرف انه بس هيك مجرد تعرفها وتعرف انه هي وين تسمع مثل ما شرحت لكم اياها هسه. اما الارتيريال septal defect قلنا هي فتحة بين الأذينات، هذا الأذين وهذا الأذين اكو فتحة هنا صايرة بيناتهم، فهو congenital heart defect that is normal based heard over pulmonary area. ذاك كنا نسمعه من الترايكاسبيد area، هذا pulmonary area of the chest and main، يعني هيك بس انه نسمعه من هاي المنطقة. افضل شيء انه انت تسمعه من هاي المنطقة. تمام. وهذا between two atria يعني بين اذينات اثنين. اوكي. هذا اللي هو الارتيريال سبتال ديفكت والفنتريكال سبتال ديفكت، وحكينا عن المارمر وحكينا عن الهارت ساوند. انا بدي احكيكم بشكل سريع حتى انه ما اطولها عليكم. نجي بلاد سبلاي او مايوكارديوم. المايوكارديوم اللي هي عضلة القلب. Myocardium of the heart is working muscle that need continuous supply of oxygen and nutrients. For this reason, cardiac muscle has an extensive network of blood vessels to bring oxygen to the contracting cells and remove waste product. يعني هذا كله حكي وخريط، بس بدك تعرف ان هي عضلة القلب هي دائما بحاجة الى اكسجين سبلاي مستمر and nutrients وعناصر غذائية، لان هي عضلة القلب. اذا انت عضلة القلب ما تغذيها القلب ما راح يشتغل. احنا قلنا شنو بعضلة القلب، هسه نحكي شنو بعضلة القلب. عندنا اللي هو right and left coronary arteries which are branched of ascending aorta supply blood to the myocardium. شنو هو اللي يغذي عضلة القلب؟ اللي يغذي عضلة القلب اللي هو الكورنري arteries. فإذا قالت لك شنو هو اللي يغذي عضلة القلب تقول لها
الكورنري ارتريز اللي هي الشرايين التاجية، راح اقول لك مثلا انه هذا هو القلب. هذا القلب تشوفون هاي الايورتا، بدي يقول لك من الاسندنج ايورتا، يعني من الايورتا الصاعد. احنا عندنا ايورتا صاعد وعندنا ايورتا نازل منها ينزل. فهذا الايورتا الصاعد منها دا تشوفونه هذا بشرايين تاجية. هاي الشرايين التاجية تتفرع من عنده تنزل على عضلة القلب، تيجي تتفرع منه على عضلة القلب. هنا ما مبين بالصورة. فهاي الشرايين التاجية هي هاي تغذي المايوكارديال، يعني تغذي عضلة القلب. اوكي. فرايت اند ليفت كورنري يعني انه هاي الشرايين توزع يمين ويسار تغذي عضلة القلب من خلال الايورتا الاسندك، الايورتا الصاعد. اوكي تمام. فاذا قال شنو اللي يغذي المايوكارديوم تقول له الكورنري ارتري الليفت والرايت. تمام. اي مشكله بالليفت او باي مشكله بالكورنري ارتري، مرات احنا تصلب الشرايين دائما هو وين يكون تصلب الشرايين، او مثلا مرات عنده مشكله انه لازم يسوي له قسطره او ما قسطره او ما ذلك. يعني هواي يصير مشكله يصير بالكورنري ارتري، لان الكورنري ارتري يصير بيها يعني خثره او تصلب، فيعني لازم يعالجوها بقسطره، او يعني بيها هواي شغلات وهواي علاجات لازم، او هواي طرق جراحيه لازم يتدخل بيها. فتخيل انه انت القلب مالتك ما قاعد يتغذى بالاكسجين وما قاعد يتغذى بالدم، خلاص يتوقف. لان يعني قلنا لكم انه هو مثل ما القلب يضخ دم للجسم لازم اكو شيء يضخ الدم للقلب، واللي يضخ الدم للقلب اللي هن الكورنري ارتري، اللي هن يزودون القلب بالاكسجين والعناصر الغذائيه حتى يبقى انه هو يضخ. نجي هنا على الكوندكتنج سيستم وحكيناها بالمحاضرات السابقه. الكوندكتنج سيستم جهاز التوصيل مال القلب اللي هو يبدي من الاس اي نود. هذا اللي تشوفون الاس اي نود اللي هي العقده، هاي العقده نسميها سيرينو اتريال نود او اس اي نود اللي هي البيس ميكر. وحكيناها يعني بالمحاضرات السابقه مال القلب. ذيك المحاضره قلنا انه هو القلب هو يعني السيستم مالته هو سيستم خارجي، يعني ما مرتبط بالجهاز العصبي، يعني اعازاته ما ياخذها من الجهاز العصبي وانما اعازاته ياخذها من الاس اي نود. تمام. ولهذا احنا من ننطي تخدير للجسم القلب العضله مالته ما راح تتخدر، لان قلت لكم انه هو ما يستقبل اعازاته من الجهاز العصبي. اوكي. لان هو مرتبط بالاس اي نود. اوكي. فالاس يعني تفهموها بهاي الناحيه، لان هو نظام القلب نظام معقد. فالاس اي نود هي تاخذ اعازات كهربائيه حتى ترسلها الى الاي في نود اللي هي ايضا عقده. اي في نود هي اختصار من اترو فنتيكولار نود. اترو معناته اذين، فنتيكولار معناته بطين، فهي صايره بين الاذين والبطين، هذا مكانها. بعدين من تاخذها من الاي في نود بعدين تنزل على البندل اوف هيز بركنجي فايبرز. ذني صاعدنا راح نشوفهم واحده واحده. الاس اي نود سينيوتري نود اللي هي بيس ميكر. ايش قد تعطينا الامبلسز مالتها ايش قد؟ من 80 الى 100 بيت بير مينت. هاي تحفظ هذا الرقم. وين مكانها بالرايت اتريوم. هذا بالرايت اتريوم. اوكي. الانتر مودال باثواي كونكت اس اي نود to the with AV node. هذا اللي هو خلينا نقول هو هذا الباثواي اللي يربط الاس اي نود ويا الاي في نود. هذا بس هيك. نجي على الاي في نود هي نفسها اللي هي الاتروفنتيكولار نود lies at the floor of the right atrium، يعني على قاعدة او على ارضية الرايت اتريوم اللي هو الاذين الايمن. ايش قد الامبلسز مالته؟ تعرف تحفظ الامبلسز مالته اللي هي من 40 الى 60 بيت بير مينت. تمام. ورا الاي في نود راح تجينا هاي المنطقة اللي هي البندل اوف هيس lies in the septum between ventricles، يعني هذا موقعها السبتم، يعني الفاصل بين الفنتريكلز، بين هذا البطين وهذا البطين. carry impulses to the right and left bundle branches to the whole of the heart. بعدين تحمل انه هاي البندل اوف هيس تحملها الى الرايت والليفت bundle of branches. بعدين هنا عندنا بركنجي فايبرز هنا همين ذن تشوفوهن، وهذا بالتالي انه القلب كله راح يجهز بكهربائيه، فبالتالي القلب كله راح يقوم يشتغل. فهي هاي الكوندكتنج سيستم. اذا قالت لك احكي لي على الكوندكتنج سيستم او عدد، ما راح اجيكم عدد، هي اختيارات.
بس مجرد انه انت تعرف اجزاء الكوندكتنج سيستم من شنو يتكون وتحفظ ذن الامبلسات. اوكي. طيب الكارديك سايكل، نجي على الكارديك سايكل refers to the complete sequence of events that occur in the heart from beginning to the heart. يعني بس بدك تعرف هنا بالحكي كله انه الكارديك سايكل الدورة الدموية ايش قد تتأخر، يعني كل دورة دموية تتأخر، او خلينا نقول السيستوليك والدايستوليك لما ينسد الفالفات، يعني من فتحان الفالفات هاي كلها تتأخر الى 0.1 سكند. اوكي. السيستوليك والدايستوليك، نجي على السيستوليك ventricular contraction, the ventricular contract and eject blood to aorta and pulmonary artery. وين خلينا نجيب صورة للقلب أفضل حتى تفتهمون. تمام. نجي السيستوليك يقول لك ventricular contraction، إنه البطينات تبدأ بيها تبدأ تتقلص، هاي البطينات تبدأ تتقلص. ليش؟ لأن بيها دم، حتى وين تدفع to and eject blood، حتى تدفع الدم إلى الأيورتا وإلى البولمينري. فهاي اللي هو السيستوليك يعني التقلص أو الانقباض. الدايستوليك اللي هو مرحلة الاسترخاء اللي هو ventricular relaxation and the ventricular full with blood. يعني شنو راح يصير هنا؟ هذا ما راح ينفتح، هذا الصمام الفنتيكولار شبيهه فنتيكولار. طبعا هو هذا ما ينفتح، هذا مسدود، يعني مسدودات الايورتيك والبولمينري. فذني باول ما ينترسن هنا بعد مرحله الاسترخاء، بس ذني ينفتحن حتى يدفع اجكشن، حتى يطرح، هنا صار مرحله كونتراكشن انقباض. فهذا هو الدايستوليك وهذا اللي هو السيستوليك. نجي على شيء اسمه كارديك اوتبوت اللي هو يرمزوا له بالرمز CO. Cardiac output is the volume of blood pumped of each ventricle per minute. يعني هو كمية الدم اللي القلب يضخه خلال، يعني طبعا من الفنتريكل، احنا الفنتريكل هي اللي تضخ الدم، تضخ الدم للأيورتا وتضخ الدم لللانجز. تمام. فكمية الدم اللي يضخه الفنتريكل يعني القلب per minute كل دقيقة. كارديك اوتبوت هو شنو القانون مالته اللي هو الاس في الهارت ريت، اللي هو ستروك فوليوم في الهارت ريت. نجي على شنو هو ستروك فوليوم. ستروك فوليوم is the volume of blood ejected from the left ventricle per heartbeat. The stroke volume increase with increase in end diastolic volume. بس انه هو شنو تعرف الستروك فوليوم؟ انه هو الدم اللي يتم طرحه من الليفت فنتريكل. تمام، من الليفت فنتريكل. وانا اقول لك also the stroke volume increase with increased contractility. المهم يعني شنو نقصد بيها؟ هذا اللي هو الليفت فنتريكل، هذا هو الليفت فنتريكل. كمية الدم اللي تطرح من الليفت فنتريكل، احنا الليفت فنتريكل مسؤول حتى يطرح الدم للجسم كله من خلال الايورتا. هنا يقول لك كمية الدم اللي تنطرح from left ventricle per heartbeat كل نبضة قلبية. هذا هو احنا نسميه بالستروك فوليوم. والستروك فوليوم يزيد، يعني كمية الدم اللي يضخه الليفت فنتريكل ممكن تزيد إذا زادت الكونتراكتيليتي مالته. يعني كل ما أزيد التقلص مال هاي البطين كل ما يزيد ضخ الدم أكثر من خلال هذا اللي هو الستروك فوليوم. الستروك فوليوم تقريبا يعني هو النسبة الطبيعية مالته هو 70 مليلتر بيت أو 1 إلى 2 مليلتر كيلوغرام. هذا النسبة الطبيعية مالته تحفظها. الهارت ريت اللي هو الهارت كنا نعرفه اللي هو النبض مال القلب أو دقات القلب، ايش قد اللي هي الطبيعي مالتها؟ الطبيعي مالتها 70 بيت بير مينت. هاي دائما اغلب فيها بيت بير مينت اللي هو 70 دقة بالقلب. اوكي. فهي القاعدة شو تقول لك؟ تقول لك اللي هو ستروك فوليوم خلينا نقول 70 في 70 زد راح يطلع لنا، راح يطلع لنا 5000 مليلتر على مينت. باللتر يعني 5 لتر، يعني كارديك اوتبوت بالدقيقة الواحدة يضخ 5 لتر. اوكي.
فهذا هو يقصد بها الكارديك اوتبوت. تعرف الكارديك اوتبوت هو شنو تعريفه حتى تميزه على الستروك فوليوم، من حكيت شنو الستروك فوليوم وشنو الكارديك اوتبوت، وقلنا شنو هو الهارت ريت. تمام. وها هي، وقلنا انه تحسبها هيجي. ما راح لكم مسائل، هي بس حتى تعرف انه انت شنو راح يجيبك تعريف. يجيبك تعريف مثلا ستروك فوليوم ejected from the left ventricle، وتقول لك هذا كارديك اوتبوت، صح لو غلط؟ تقول لا غلط، لان الكارديك اوتبوت تعريفه يختلف عن الستروك فوليوم. الكارديك اوتبوت each ventricle من الفنتريكلات اثنيناتهم وبير مينيت، لا هذاك بالليفت فنتريكل. زين اوكي. وهذا قيمته قيمة الستروك فوليوم يعني نوعا ما. والهارت ريت حكيناه. الكارديك اوتبوت قلنا القانون مالتها. البلاد فوليوم هذا هيجي مال تشيلدرن والادلت، هذا هيج. نجي هنا على الفاكتورات اللي تزيد لنا الكارديك اوتبوت. شنو الامور اللي تزيد لنا الكارديك اوتبوت، او شنو الامور اللي تنقص لنا الكارديك اوتبوت؟ فهنا فاكتورز، العوامل اللي تاثر لنا على الكارديك اوتبوت. الايج، العمر. كارديك اوتبوت is more in adult than in children because blood volume is more in adult. انه الكارديك اوتبوت ضخ الدم، ضخ الدم القلب للجسم بالكبار او بالشبان يكون اكثر من الاطفال، لان الدم اللي موجود بالكبار هو اكثر. اضافة الى ذلك انه هسه احنا قلنا بالادلت، اما بالكبار بالعمر الكارديك اوتبوت مالتهم يقل. ليش الكارديك اوتبوت مال الكبار بالعمر يقل؟ لان المايوكارديال مالتهم، عضلة القلب مالتهم المايوكارديال شبيها امبايرد، ضعيفة، فما قاعد يسوي كونتراكتيليتي قوية، ما قاعد يصير كونتراكتيليتي عالي. بالتالي الكارديك اوتبوت بالالدرلي اللي هم كبار العمر، اللي هم المسنين، اللي هم فوق ال 65 سنة، شبيه الكارديك اوتبوت مالتهم قليل. تمام. نجي على النقطة الثانية، الكارديك اوتبوت more in male than female. هنا انه ضخ الدم من القلب للجسم بالميل اكثر من الفيميل. هنا يعود ممكن لسبب انه هو الميتابوليك ريت او الميتابوليزم الايضي اللي يصير عند الذكور يكون اعلى من الاناث، فبالتالي الكارديك اوتبوت يكون اكثر. البريجنانسي الكارديك اوتبوت يكون اكثر. ليش؟ بالحامل الكارديك الاوتبوت يكون انكريز، يكون هوايه. ليش؟ لان تعرف المرأة الحامل عندها جنين، بالتالي هذا الجنين هم يحتاج دم، فهنا يصير الكارديك اوتبوت إلها، يصير كارديك اوتبوت للجنين، فراح يزيد الكارديك اوتبوت. الاكسرسايز، التمارين ايضا يزيد الكارديك اوتبوت. الايموشن، العاطفة، تزيد لنا السمباثيك ستيموليشن so increase الكارديك اوتبوت and heart rate. بعدين راح نجي على الستيموليشن، قلنا يعني شنو السمباثيك، راح نجي هسه بالاسفل نحكي شنو او شنو نقول شنو هو السمباثيك وشنو علاقته بالكارديك اوتبوت وشنو علاقته بالايموشن. خلينا نحكيها احنا وانا افهمكم شلون. نجي على autonomic nervous system. الجهاز العصبي اللا ارادي ينقسم لنا الى سمباثيك وباراسمباثيك، وحكيناهن بالمحاضرة السابقة، محاضرة القلب، المحاضرة الثالثة، قلنا شنو السمباثيك وشنو الباراسمباثيك. السمباثيك اللي هو يسوونه responsible to for fight and flight. يعني شنو responsible fight and flight؟ يعني انه انت اليوم قلنا مثلا تطلع بالشارع ويصير لك فد حدث معين، مثلا يصير فد مثلا اطلاقات نارية، تقوم تركض او يركض وراك كلب مثلا يقوم تركض، فهنا مثلا يصعد عندك الادرينالين، يقوم القلب يصير عندك يصير عنده الكونتراكتيليتي يزيد عندك التقلصات مال عضلة القلب، حجم الضخ دم اكثر، فبالتالي الكارديك اوتبوت شبيه يزيد، لان الكونتراكتيليتي زادت، التقلصات زادت، فالكارديك اوتبوت مالتك يقوم يزيد. فهذا علاقتها ويا الكارديك اوتبوت. ليش قلنا احنا بالسمباثيك يقوم الكارديك اوتبوت يزيد؟ لان الكونتراكتيليتي تزيد، الهارت ريت يزيد. تمام. يصير عندك فازو كونستراكشن، بالتالي بالسمباثيك الكارديك اوتبوت يزيد. اما قلنا بالباراسمباثيك responsible for rest and digest، بالهضم والراحه. هنا انت ما عندك فد مشكله، ما عندك فد تحفيز ممكن يحفز السيناوت حتى تقوم تسوي كونتراكتيليتي عالي، فهنا الكونتراكتيليتي تقل،
الكارديك اوتبوت يقل، فطبيعي بالباراسمباثيك الكارديك اوتبوت يقل. فانا نفس الحكي انا راح احكيكم اياه. بالسمباثيك الاس اي نود يقوم تتحفز ستيموليت، بالتالي يسوي لنا انكريز بالهارت ريت، انكريز بالمايوكارديوم كونتراكتيليتي، بالتالي يزيد لنا الكارديك اوتبوت. اما بالباراسمباثيك تحفيز الاس اي نود ما يكون كلش تحفيز قوي، بالتالي الهارت ريت يقل، يسوي لنا فازو دايليشن، ايضا يسوي لنا كارديك اوتبوت يكون قليل. تمام، فتعرف هذني الشغلات تجي ممكن على شكل ام سي كيو. نفس الحكي هسه راح نرجع نحكي هنا. nervous system composed of central nervous system اللي هو يشمل البراين والسباينال كورد، واتونوميك nervous system اللي هو جاي من البيريفرال nervous system. نجي نحكي هنا واحدة واحدة. الsympathetic nervous system which mainly increase physiological activities، يزيد لنا النشاطات الفسيولوجية، بالتالي يزيد لنا الهارت ريت، يزيد لنا الريسبيراتوري ريت، يزيد لنا البلد بريشر، يعني ذني موجودات بالسمباثيك. اما بالباراسمباثيك لازم طبعا ذني لازم تحفظهن، ذني ام سي كيو لازم تفهمهن. قلنا انه انت طالع بالشارع وصارت اطلاقات ناريه، ركض وراك شرب، صارت حدث كلش مفاجئ، شيء صدمه، انه انت هنا ادرينالك راح يصعد، راح تقوم تتنفس سريع، راح يزيد عندك الهارت ريت، دقات قلبك تزداد، البلاد بريشر يزداد، الكارديك اوتبوت يزداد، الكونتراكتيليتي مال عضلات القلب يقوم تزداد. فهنا هذا بالسمباثيك. بالباراسمباثيك decrease physiological activities، عكس هذاك، تقلل الفسيولوجيكال activities اللي هي النشاطات الفسيولوجيه، بالتالي الهارت ريت يقل. يعني انت راح، انت مرتاح وقاعد تاكل، يعني ما راح يزيد عندك الهارت ريت. ليش؟ يعني دقات القلب ما راح تزداد عندك، الريسبيراتوري ريت ما راح يزداد عندك، فالهارت ريت يكون قليل، الريسبيراتوري يكون قليل، البلاد بريشر يكون قليل، الكارديك اوتبوت يكون قليل، يصير عندك فازو دايليشن، توسع بالاوعيه الدمويه. تمام، فهذا هو مفهوم السمباثيك والباراسمباثيك. وشنو ممكن يجيكم ام سي كيو، يعني يوضح لك الفرق بيناتهم. ممكن يقول لك الهارت ريت يزيد بالباراسمباثيك، تقول له فولس ما يزيد، او يجيب لك اختيارات، فانت كل ما تفهم كل ما تجاوب افضل. هذا اللي حكيناهن، وحكينا فوق علاقتهم بالكارديك اوتبوت بالسمباثيك والباراسمباثيك. فهذا الشغله، هذا الشيء معتمد عليكم. نجي على البلاد ديستريبيوشن، توزيع الدم بالجسم. طبعا الدم هو موجود بالفينز، وموجود بالارتريز، وموجود بالكابيلاريز. منه اكثر شيء يحمل الدم اللي هو الفينز. الفينز اللي هو تقريبا 60 الى 70% من البلد فوليوم اللي هو بالجسم مالتنا. الارتريز نسبة 15%، تحفظ فقط النسب. الكابيلاريز اللي هن 5%. ذني النسب مطلوبات من عندك تحفظها على شكل ام سي كيو، صح وخطأ اختيارات. نجي الاي سي جي اللي هو الكتروكارديوجرام. الاي سي جي كلش مهم، حتى من خلاله نعرف اي مشكله بالقلب، عنده فد مرض معين بالقلب. من خلال الاي سي جي انه هو تخطيط، مثل ما تشوف هذا تخطيط قدامكم، من خلاله انا اعرف اذا اكو مشكله بالقلب او لا. تمام، وهاي نبض طبيعيه مال اي سي جي تتكون من كيو ار اس والتي ويف، ذني ويفات ان هن طبيعيات بالاي سي جي. طبعا هذا ما راح اشرحكم على الويفات، هي مثل الويفات يعني، بس تعرف لك الاي سي جي هو شنو. normal sinus rhythm and process originated by sinusoidal node اللي هو الاس اي نود. قلنا اكيد انه الرذم الايقاع مال القلب يتم عن طريق انه هي الاس اي نود تبدي. قلنا الاس اي نود هي مثل، خلينا نقول الشبكه الاساسيه. الاس اي نود تعطي كهربائيه للقلب حتى القلب يشتغل، حتى يسوي لنا رذم، يسوي لنا ايقاع. to initiate the contraction of the heart rate، يعني انه الهارت ريت قلنا قد هو قيمته من 60 الى 100 بيت بير مينت، انه هو دقات قلبك ايش قد من 60 الى 100. هذا بس هيك يعني مجرد، هذا يعني من الاطلاع. ممكن يعني خاف تريد عندك الرسم هذا، بس تعرف انه هو شنو متكون. هو خلينا نقول التخطيط القلبي يتكون من بي ويف، كيو ار اس ويف، والتي ويف. تمام، لاني ما مطلوبات عندكم المساحات مالتها، ما مطلوبات، بس عشان نعرفها. هذا بعدين بالمرحله الثانيه راح تتعمقون بالاي سي جي. طيب نجي على الارثميا. الارثميا اللي هو irregular heartbeat or disturbance in rhythm of heartbeat may be fast or slow, or there may be an extra beat or missed beat. It occurs either physiological condition or pathological condition. يعني احنا عندنا هذا الرذم، بدي تشوفون هذا الرذم. تمام،
ممكن أي مشكلة بالرذم، أي مشكلة بالرذم هذا بهذا الإيقاع، أو أي مشكلة بالهارت ريت. أوكي، هنا راح يساعدنا شيء اسمه أرثمية. الأرثمية هو عدم انتظام ضربات القلب. irregular heartbeat، irregular عدم انتظام ضربات القلب، وهذا ممكن يحدث، ممكن يكون في شيء فسيولوجي بالجسم، زين، أو ممكن يكون في شيء مرضي بالجسم ويسوي لنا اللي هو الأرثمية. فالأرثمية شنو تعريفه؟ يقول بس إنه هو irregular heartbeat، تمام، عدم انتظام ضربات القلب، وبس يعني بس هاي تعرفها. وهو أما تكون مشكلة فسيولوجية أو مشكلة باثولوجية مرضية، يعني ممكن الهارت بيت دقات القلب أما تكون فاست، تكون كلش سريعة، وتكون كلش سلو، كلش بطيئة، فهذا هو يعني اختلال بإيقاع القلب واختلال بنبضات القلب، تمام. فهذا هو الأرثمية. طبعا هي الأرثمية موضوع جدا كبير، بس أنت افتهمها هيجي حتى ما تدوخ بيها. arterial blood pressure، الدم، ضغط الدم الشرياني. نجي هنا نجي هاي آخر ورقة، بس أعطيكم الشغلات المهمة بها. It is the force exerted by the blood on the blood vessels wall, not cardiac output. يعني إنه هو كمية الدم اللي يتم ضخه، تمام، أو يتم طرحها عن طريق البلاد فيزل وول. احنا عندنا الأوعية الدموية اللي هي الفينز والارتريز وذني. مثلا عندنا هنا موضوع الارتريز بها الأوعية الدموية بها عضلات، فالعضلات مالتها هم يسوي لنا كونتراكتيليتي، هم يسوي لنا تقلص حتى الدم إنه تدفعه. فهو القوة اللي يتم دفعها من خلال يعني الدم اللي يتم دفعه من خلال البلاد فيزلز وول، من جدار الأوعية الدموية، تمام، لأن بها عضلة ويتم دفع الدم من خلالها، مو من الكارديك اوتبوت. احنا ما بدنا نحكي على الكارديك اوتبوت، ما بدنا نحكي على القلب، لا، احنا بدنا نحكي على البلاد فيزلز الموجودة بالجسم مالتنا اللي هن الارتري. اوكي، احنا بدنا نحكي على الارتري. فأنا مثلا يقول لك فور اكزامبل، مثلا واحد ضغطه 120 على 90، السيستوليك هو 120 والدايستوليك اللي هو 90. اوكي، فحتى تعرف انه يا هو السيستوليك يا هو الدايستوليك. شلون اني احسب اللي هو عندنا شيء اسمه الماب. هذا الماب اللي هو المين ارتريال بريشر، مين ارتريال بلاد بريشر، تمام. احسب الارتريال بلاد بريشر. اوكي، شلون احسبه عن طريقتين. الطريقة الأولى هو أطلع البولس بريشر. هذا البولس بريشر شلون راح تكون القياس مالته؟ يكون سيستوليك بريشر ناقص دايستوليك، يعني 120 ناقص 90 يطلع لي البولس بريشر. وبالتالي بالتالي أطبق هاي القاعدة اللي هي تابعة البولس بريشر، اللي هو الماب اللي هو المين ارتريال بريشر يساوي لنا ثلث. ايش قد انا طلعت البولس بريشر؟ هو ثلثه زائد الدايستوليك. ايش قد الدايستوليك؟ هو 90، راح يطلع لي المين ارتريال بريشر. او اقدر احسبه بطريقه ثانيه، اقول مين ارتريال بريشر يساوي لنا سيستوليك بريشر زائد 2 دايستوليك بريشر. يعني مثلا 90 ضعفها 2 خلينا نقول على 3، طبعا هاي اسهل، على 3 يطلع لنا اللي هو ايضا المين ارتريال بلد بريشر. فهذا ايش تحفظ به هنا؟ شنو بدك تحفظها؟ اول شيء بدك تحفظ انه هي هنا يتم هاي التعريف مالتها، مو من الكارديك اوتبوت، من البلاد فيزلز وول. اوكي، والشغله الثانيه اللي بدك تعرفها انه ذن القوانين مهمات. البولس بريشر ممكن شنو هو القانون مالته، والمين ارتيريال بريشر ايضا شنو القانون مالته. ممكن تتلاعب لك بيه من يقول لك مثلا سيستوليك بريشر ناقص 2 دايستوليك بريشر، فانت لازم تعرف انه هو هنا زائد. يعني هنا قواعد وهي السوالف ذني. القاعده الاخرى همين مالتها تحفظها. فبس هاي كل ما يخص محاضرتكم انا اختصرت لكم اياها. يمكن ناس ما اعرف، يمكن جزء اقل الساعه. ليش انا حكيتها بسرعه؟ حتى ما تدوخون وما يكون عليكم فيديو ممل. يعني حرفيا اذا انا اتعمق بيها 3 ساعات يلا تخلص هاي المحاضره. وبس والله، كل التوفيق ومع السلامه.